تحيلتنا أدركنا يا رسول الله آمين قد دعت هيلتنا أدركنا يا رسول الله آمين حبيب الله يا صفي الله يا نبي الله يا رسول الله آمين بمكانك عند الله ورحمتك عند الله وبعنايتك عند الله وبسرك عند الله وبسيرك عند الله وبلسانك عند الله وبنصرك عند الله قد دعت هيلتنا أدركنا يا رسول الله آمين يا من في الحبشة ترحبا وفي المدينة ارتفع يا من في التابوك استبشر وفي أهد استسليا وفي خيبر انتفع وفي بدر انتصر ثم في فتح مكة تتمم قد حلفنا أدركنا يا رسول الله يا من به استغفر آدم عليه السلام وبه رفع إبليس مكانا عليا ويا من به رزق الخليل الخلة العبدية ويا من به كل ما موسى تكليما ويا من به رفع عيسى منيجا من الأعداء عليه الصلاة والسلام قد تحيلتنا أدركنا يا رسول الله اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وأمينك على وحي الأرض والسماء حبيبك ليلة الخلوة والجلوة في الإسراء والمعراج اللهم بجسد المصطفى وبروح المصطفى وبنفس المصطفى اللهم بقلب المصطفى وبلسان المصطفى وبنقل المصطفى وبكل المصطفى وبكل كله وبذات ذاته وبسر سره وبعين عينه قد ضاقت حيلتنا أدركنا يا رسول الله السلام على من خصه الله بالكرامة وبالسر الله وجعله سيد خلق الله السلام على المصطفى المخصوص من برية الله وقدمه إماما من أنبياء الله السلام على أشرف مخلوقات الله قد باكت حيلتنا أدركنا يا رسول الله يا باب الله الأكبر ويا حبيب الله ويا من إذا دعا أجاب وإذا استنصر نصره الله وإذا استحوش أنصره الله وإذا قام قال الله الله صل تعطي واشفع تشفع بحب الله قد ضاقت حيلتنا أدركنا يا رسول الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب استجب دعاء بحق من كان في الليل إذا يخشى ودعا إلى الله في النهار إذا تجلى وتوكل عليه في الآخرة والأولى وصار برحمة الله سيد الذكر والأنثى وهو الشافع المشفع للكبار وصعي الشقى اللهم ببركة من خلقت من نوره الشمس ودهاها ومن سره القمر ذات الله ومن نفحاته النهار إذا جلاها ومن حركاته الليل إذا يغشاها ومن علومه علم الوحي من السماء وما بناها ومن بركاته السر العرض إذا دهاها سيدنا ونبينا ومولانا وقبلتنا ووجهتنا وغاية أعمالنا عين بابن عبد الله وهو عبد الله وحبيبه أحمد السماء ومحمد العرض أبي الزهراء جد الحسنين زوج الحمراء رسول الله عليه الصلاة والسلام وبجاه ابنه وحفيده وسره وكنزه وبساط أسراره الفرد الجامع والغوث الأكبر والكبريت الأحمر شيخ الناس وولي فاسي علي بن عبد العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنهم أجمعين وعن خلفائه والرجال الغيب رب اغفر وارحم وعف وتقبل وتجول أبناء والوالدين ولأشياخنا ولمن له حق علينا ولمن لنا حق عليه وكل من أوصانا بالدعاء ومن أوصينا بالدعاء ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من كان منه حاضرا أو غائبا من كان منه حيا أو ميتا إنك على كل شيء قدير ومن ذلك عليك بعزيز برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين سورة الفاتحة الله الفاتحة مع سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
صلي على سيدنا محمد الفاتح لما ولد والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.